السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في يوميات وصفات أم البنات. اليوم إن شاء الله حنشارككم وصفة كيكة الدانيت اللي كنت شاركتها معاكم في الشورت، يعني في الفيديوهات القصيرة، ويعني ودات مشاهدات ما شاء الله. إن شاء الله تكون هذا ثاني الفيديو الطويل تاع 5 دقائق ثاني يدي مشاهدات لاباس بها. نبداو أولا تاع عيد ميلاد تاع باباهم، البنات حبوها لباباهم، وطويلة يعني اللي حتشوفوها من بعد هذيك تاع عيد ميلاد. جينا بدينا بالكريمه بالشونتيي، درنا 2 كيسان شونتيي، 2 كيسان crème fraîche خاصة بالحلويات، وكاس ونص ماشي كاس، كاس ونص حليب، اجل حليب، ونخلطوهم مليح يعني تخرج كريمة روعه يعني قمة في البنه. نحطوها في الثلاجة تبرد ونجوزو عفوا للعجينه او للجينواز. هاد الجينواز بزاف بنينه، يعني خير من الجينواز تاع السكر هذيك العادية. 2 دانيت، 2 علب دانيت ذوق الشوكولا، نزيدو لهم 2 زيت نباتي، تاني قرصة الملح اللي هي ضرورية. انا البنات دوك نهضر والفيديو راه يجوز، وانتوما يعني كما نقولوا الصورة تعبر على كل شيء. اذا قلنا بعد 2 زيت نباتي، 2 سكر طبيعي، 2 مغارف كاكاو خام بني، l'arôme تاع الكاكاو ولا l'arôme تاع البندق، 4 حبات بيض، ونخلطوا كلش مع بعض، عفوا 10 غرام خميره كيميائية ولا كيسين خميره كيميائية. نخلطوا كامل المقادير مع بعض. وهنايا البنات بين قوسين انا زدت لهم كي هذه مدورة كي طويلة، زدت لهم 2 مغارف يعني ماكسون شوكولا الطلي، تزيد لها ذوق روعه روعه روعه. وما ننساش تنتن مغارف صغار تاع la vanille، رغم انها شوكولا لكن la vanille راح دير la différence، la vérité حتجي بزاف عفوا حتجي بزاف بنينه. قلنا نخلطوا كلش مع بعض، ما نعزلو ما نسيباريو ما والو، نخلطوا كلش مع بعض. بعد ما تجانس الخليط مليح نزيدو 4 علب نفسها الكيله تاع دانيت، فرينه مغربله، نخلطو مليح. نكونوا سخنا الفرن ديالنا طبعا. هنا استعملت 2 واحد moule طويل و moule مدور صغير اللي راه لتحت راني نقطع فيه، ان نحطها ونطيبها من التحت. ومن بعد كي يعني ندير بوس cordon ولا سكين ولا خرجتها وما كانش فيها عجين يعني طيبة، نحمرها شوية من الفوق كما درت حتى هي البنات، يعني ماشي محروقة بزاف لكن overcook يعني طابت بزاف، parce que انا شوية عندي ال four ديالي قديم. المدوره قطعتها على 4، ولا الطويلة تاع l'anniversaire تاع جينا قطعتها على 3. سقيناها بالشربات العادية اللي مالفين نديروها، ولا اي عصير عندكم، عصير برتقال، عصير اناناس تاع الفواكه، يعني هذاك اللي حابة ديري fruits confits. نشربوا مليح عفوا الكيكات تاعنا. هنا الكريمة كنت تشوفوا يعني الاولانية بيضة تاع طويلة، ولا هذه ال deuxième تاع المدوره درتها au chocolat، لهذيك crème fraîche وكلش، وشونتيي زدت لهم 2 مغارف كاكاو و l'arôme تاع الكاكاو تاني، وزدت لهم ماكسون هذيك البسكويت الكحل هذاك يعني رحيته، وزدتو الكريمة وما درتوش في الطويلة، يعني جا روعه goût ولا اروع. الحشوات تاع الوسط واش درنا؟ قلنا بعد ما شربنا بالشربات درت كريمة شوكولا طل كيما راكم تشوفوا، معجون المشمش تاني، درت crème caramel راني في هاد الكيكه مدورة ما درتش في الطويلة درت، وحشيتها تاني بالفواكه، عندي الفريزه والمشمش، والطويله حشيتها تاني بنفس les crèmes، نفس الفواكه زائد banane تاني، درت ال banane ودرت عفوا المكسرات، درت الجوز والجوز الجوز شوية لوز مكسر رقيق، ويعني ولا الجوز كسرته بيدي. هذه هي الطبقة الاخيرة يا البنات، هذه الطبقة هذه هي الواجهة، هذه هي يعني الوجه تاع الكعكه. ندير لها بهذه يعني بال cerceau راح تساعدنا بزاف، même هاد الطويلة يا البنات استعملت ال cerceau. Bon هذه تاع في l'anniversaire، voilà تشوفي يعني الديكور بسيط جميل يعني عجبني يعني ما كلفتش نفسي في هذا العيد ميلاد، ما عزمت ما والو، بيني انا باباهم البنات، ودرنا عيد الميلاد وشعلنا الشمع، ودرت لهم هاد les biscuits هذه تاع هالو كيتي، شوية les sablés، مكسرات، لاتاي، jus، وحنا درناها يعني درنا سوا هادي بنتي مريم يقول لكم bye bye، كان الحال شوية بارد. Voilà درت 6 سنين بنتي جينا، نتمنى لها طول العمر ان شاء الله والنجاح، حياة مليئة بالنجاحات. يا رب العالمين، يعني وجاو ذوقها روعه روعه قمة في البنه. نتمنى تعجبكم. اللي لحقتوا لهذه المرحلة ما تنساوليش ال j'aime. هذه مدورة ثاني راكم تشوفوا يعني الطبقات تاعها والحشو ديالها. نتمنى تنساونيش في ال j'aime والاشتراك، والى الملتقى والسلام عليكم.